علاش فعلا كما قال هاد الكلب ديال اسعد الشرعي ولا سميت بوه الكلب، ايدي يد ايدي يد، هذا بالنسبة ليا كلب بن كلب. هاد الزمر هذا جوج مرات اللي كندير عليه الفيديو العام اللي فات، هاد الاسعد الشرعي هذا خرج ما خلى في الملك ديالنا غير اللي نسى وريجاحو قليد نحا بلا ما يتو، ما خلاه لقبو بالحيوان والحمار عزكم الله. الكلب تشوفوا كيفاش كيلقب سيدنا حنايا حبيبنا ملكنا، حاطين الفيديوهات ديالو دار ما دار، دار سعد الشرايبي، دار ما دار، دار دار الكراغله ما دار الكراغله. هذاك راه دار لينا حنا. علاش هاد الزمر هاد اسعد الشرعي ها غير على السبان اللي سب الجزائر ولاو المغاربة هزينو وبح. انا ما فهمتش، ما كاين غير الشكر ويا اخي العزيز ويا اخي الزنطوط يا اخي القرينة يا اخي الزمر يا اخي الكلب ها، والناس هزين به، المغاربة هزين به السما، بغاو يطوروا به السما. كتسحبوا جاي كيشكر فيك وكيشكر فينا، جا كيقول لنا الصحراء المغربية لا لا الجزائر البوليزاريو، حيت مجلسنا على القلب وعلى كلشي دوك اللي كيشجعوه وكيطلعوا ليه في القناة وكيتخلص في الانصار ديالهم في الجاج مع راسو. ياك بغيتو غتسبانون معايا، راه هذاك السيد اللي كيقول ليه مراكشي عطيوه الوقت ونطلعوا في tendance، راه شي حاجة. حسبي الله ونعم الوكيل، بصراحة حسبي الله ونعم الوكيل. فعلا هذا الشيء لا يسكت عليه، هذا الشيء لا يسكت عليه. اويلا عباد الله، فيما دخلتي كتلقى كمارتو، فيما دخلتي كتلقى كمارتو، فيما تحل اليوتيوب ولا اي بلاصة، انستغرام، اليوتيوب، ولا الزعتر، الفيسبوك، فيما حليتي كتلقى سعد الشرعي دار فعل. اش دار؟ اش دار السكير؟ اش دار؟ اشنو دار؟ شفنا دار شي محاضرة في شي مؤتمر كبير، دار شي محاضرة فيه، خرج شي كتاب، شي كاتب، اشنو دار؟ شي شاعر. شكون هذا؟ ومن يكون هذا؟ يا ويلي الشيفور ديال الطاكسي باباه الكلب راه كنسوقو تا حنا، ياك غنسوقو انا، راه حنا كنسوقو. اشنو صايق ليا؟ شنو صايق ليا؟ البوينغ صايق صاروخ، اشنو كاع اش داير؟ صايق طاكسي، طاكسي، وعاطينو داك الوقت وداك الاهتمام وداك بوم. وكون غير كان شي حاجة، كون غير كان انسان محترم متخلق متأدب، كيدخل ويسب بحال الجيفه، الجيفه الشيفه، فرحان قال لك وعاجبو الحال، قال لك وراه شي حاجة ما قداش، ما عرفت شنو. لا حول ولا قوة الا بالله، والله القسم الا راه شي حوايج راه في شكل. المهم انا غنسمع لكم واحد القفيطه صغير وسمعوا الكلب اش كيقول على السعودية. مشى السعودية، جلس مع السعودية، كلا شرب، ملي ما حاجاوش ليه مشى دخل القطر، مشى كيتلمق على القطر. من القطريين رحبوا به، حيت هما القطريين مع كل احتراماتي لهم يدبروا راسهم، يضربوا راسهم مع الحيط، وهذاك الشيء شغلهم كلشي انا لا يعنيني. ملي دخل عندهم رحبوا به وعجبهم داكشي اللي كيدير. اشنو دار؟ شد الراي ديال السعودية، قطع عليها كاع داك الدور اللي في ديك الكتبة، قطعها، قال لهم انتم لا تستحقون هذا يا اهل السعودية. علاش؟ لان الغالب هو الميمي. ايه الغالب هو الميمي، كاع اللي يعطي ليه ميمي هو راه تابعو. سمعوا اش قال بدا على السعودية هذا ملي يلاه دخل عندها، كان تيتبجح فيها وفرحان والشكر. سمعوا اش قال. اصحوا اليوم اقولها بكل صراحة، والله ما يكره السعودية الا منافق، الا منافق او جاهل او حاقد. الله. ما يكرهها واحد مؤمن ابدا. واحد مؤمن ما يكرهها. سمعتوا؟ ما يكرهها. انا غادي نوريكم واحد التصويره ملي جالس، ملي مشى دخل قطر، لان فيه هو دار الموسيقى في الطوموبيل وجالس كيلوح في الفلوس ومفطح السيد. المهم تسناو نحيد الصوت لان فيه الموسيقى، راكم عارفين. المهم انا غنديرو غير هكا وشوفوا. لا دقيقة الحباب ديال غالي، لان داير الموسيقى الحيوان. المهم هنا جالس في ليموزين، فين ما بقاش في السعودية، في قطر، ولا هنا كيسب فيه السعودية. باش تسمعوا المنافق ولد المنافق، الحيوان ولد الحيوان، كيمشي ملي يعطي اكثر. وليا كانوا كاع كدايتمونا. باش تعرفوا هذا الكلب هذا. شوفوا واش كيدير الفلوس، شوفوا واش كيدير الفلوس، شوفوا كيلوح الفلوس. قال لك مرفح ترفح ملي دخل القطر تما، فاش هز المقص قدام الكاميرا، هز المقص وقطع ديك الدورة اللي فيها ديك الكتبة ديال السعوديه. اش قال؟ قال لهم السواعده السعوديين لا يستحقون، قال لهم هاد الراية وهاد الشيء اللي مكتوب، وقطعها هكا باش شوفوا المنافق ود المنافق، كلب ود الكلب. شفتوا الشيطان ابليس المارد هاتين التنايد. ايوا انتم الحباب ديالي الغاليين، وسيروا هللوا زغرتو وشوفوا لكم شي ذبائح ذبحوا ليه، ذبحوا ليه وسلخوا ليه وشووا ليه. هذا هو اللي جالسين الناس متفرحين به. وقال يا عباد الله، وانا ما فهمتش، الله يلعن بوها قرايه الا كانت غادي توصلني حتى نجلس مع هاد الحتاله اللي يسب ليا في مالكي انا، ويسب ليا في بلادي انا، وفي الشعب ديالي انا، ولا في خوتي.